هل لاحظت صوت الإسعاف عندما يقترب منك؟ يكون حادًا وعاليًا، ثم فجأة يصبح أعمق وأخفض بعد أن يبتعد. هذا ليس خداعًا سمعيًا، بل يسمى تأثير دوبلر. عندما يقترب مصدر الصوت، تنضغط الموجات الصوتية أمامه، فيزداد التردد ونسمع الصوت أعلى. وعندما يبتعد، تتمدد الموجات، فينخفض التردد ويصبح الصوت أعمق. الأمر نفسه يحدث مع الضوء أيضًا. إنه قانون فيزيائي يشرح كيف تتغير الموجات مع الحركة.